السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا مرحبا بجميع متابعينا. كيف ما تراو معنا جهاز سامسات 1520 من يعني شركة صنع الجهاز تركية. كيف ما تراو فيه كيف وكيف الجهاز سامحوني ستار وان زاد كيف نفس المصنع اللي هو يصنع في تركيا. الأجهزة هذه رديئة نوعا ما وضعيفة نوعا ما، كيف وكيف ال Life Time، كيف وكيف كيما حكينا 1520 الاوركا هذوكم ال S 1000 وال S 2000 الشبيهة الاجهزة هذيا اللي خرجت فيها برشا مشاكل. كيما الجهاز اللي معانا تو تراو فيه هذا، الجهاز يتحل عادي وما يخدمش. جابهولي client قال لي راهو كنت نتفرج عادي، قص طفى ال récepteur، جيت نشوف فيه نلقاه كيما باش نحطو مع بعضنا ال transfo تاعو في الضوء نشوفو من العين ما تشعل الجملة. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف ما تراو حطينا الجهاز تو مع الكهرباء وما عناش إضاءة جملة، ما عطاناش إضاءة. transfo أكيد مضروب كيما تراو فيه، حاطينيه هكا مع الإضاءة. transfo مضروب، بدلوا له transfo. شوفوا بسم الله، حطينا احنا transfo نتاعنا باش نشوفوا est-ce que يتحل الجهاز ولا. هذه الحاجة الأولى الساعة l'étape الأولى اللي هو transfo نتاعو مضروب. باهي باش نحطو احنا توا الكابل، نحطو ال jack RCA ونحطو ال câble ال signal ونشوفوا est-ce que الجهاز يتحل معانا ولا لا، يخدم يعني يحل القنوات، يعطيك signal في القنوات ولا لا. تابعونا ان شاء الله، نركحوا التليفون نرجعوا لكم. باهي شباب كيف ما تراو حطينا ركبنا ال câble ال signal وركبنا الكابل اللي باش نوصلوا بين البلازما نتاعنا، خاطر البلاصة هذه نصلحوا فيها كل شيء. كيف ما تراو signal ما ثماش، نحاول نوريكم القنوات، signal مش موجود. كيفاش باش نشوفوا مشكلتنا؟ تابعونا ان شاء الله، نحاولوا نحلوا الجهاز مع بعضنا ونشوفوا مشكلته est-ce que condo كهو ولا circuit réseau. تابعونا ان شاء الله. القناة باش نهبطوا لكم الفيديو هذا على القناة هذه اللي تراو فيها، حاولوا partager لصاحبك خل توصلوا. القناة هذه كانت واقفة من 2022، سكروا هنا الحمد لله، رجعوا هنا الايامات هذه ما فيها باس، نتبعوا بعضنا عليها القناة ونستفادوا منها الناس الكل. مرحبا بكم، تابعونا ان شاء الله. نحلوا الجهاز نتاعنا، نفكوا له كعبة ال vis هذه، نحلوها نحلوه l'agrafe، سهلة حاجة سهلة، تقرص وكهو هاكا تحل. باهي احنا اول حاجة باش نعملوها في خدمتنا اللي هو لازم القياسات. نعملوا احنا توا نظرة للمشكل اللي باش يواجهنا. حاجتين، يا عندنا مشكلة في ال circuit réseau هنا، يا عندنا مشكلة في كعبة ال condo هذه. كيفاش باش نجمو نثبتوا هذه سليمة ولا لا، يعني لاباس عليها ولا لا. تابعونا ان شاء الله. نحطوا ال matrix، نحطوه على وضع كما تسمعوا فيه، حاولوا باش نكونوا طبعا به. نحطوا الارضي مع الارضي، نحاولوا نحطوا الارضي مع الارضي ونقيسوا الارجل كما تراو فيها. نحاول نعمل لكم zoom على التصويره باش تظهر لكم اكثر. اذا اي ساق من الارجل الثمانية ذوما تسوني، donc راهو ثم مشكلة في ال circuit réseau. عاود ال circuit réseau مبدئيا سليم كما تراو، ال circuit réseau سليم. Donc توا عندنا مشكلة، نزيد نقيسو الكعب، نقيسو كعبة ال condo كيف ما تراو فيها. سامحوني نقص التليفون شوي. كعبة ال condo كيما تراو فيها هذايا اللي هي 100 على 35 microfarad، 25 سامحوني. نقلبوها، نحطو هكا، نقيسوها ونشوفو تعطيناش قياسات ولا لا. هكا تسمى ضعيف. سلام، سامحوني قسيت، جا client الحانوت. به كيف ما حكينا نقيسو. قياسات تعطي فينا غلطة. 7 تسمى ناقصة. نحاولوا نبدلوا كعبة ال condo ونشوفوا est-ce que تحلت معانا المشكلة ولا لا. بالطبيعة احنا راهو نخدموا حاجة جديدة زاد، راهو ما نركبوش هكاك، نجيبوا كعبة condo. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. سامحوني شباب، جاني client. به باش نبدلوا له كعبة condo كيف ما تراو فيها 100 على 63 microfarad، ونشوفوا ونرجعوا لكم باذن الله. كما تراو شباب ركبنا كعبة ال condo، نحينا القديمة كيف ما تراو فيها القديمة هكا 100 على 25، واللي ركبناها جديدة كيف ما حكينا. نجيب لكم كعبة من جديدة. حاولوا الفيديو يا ربي ما يكونش طويل، الغالب الفيديو قصيناه قداش من مرة خاطر كليونات تدخل الحانوت ما نجمش 100 على 63 microfarad. به نقصوا توا الارجل ونحطوا مع التلفزة ونجربوا ونرجعوا لكم باذن الله. الحمد لله شباب كيف ما تراو الجهاز هاكا يخدم معانا الحمد لله، اموره واضحة كيف ما حكينا. هاكا مبعدين ومقوين فيه شوية. الستير هاكا يخدم، تاع ال signal مريقل كيف ما تراو. هاك امورنا واضحة، كل شيء يرجع يخدم. مرحبا بالناس الكل. وهذايا حاجة بسيطة ان شاء الله يا ربي كل ما تواتي حاجة نفيدوكم بها باذن الله. مرحبا بالناس الكل، ما تنساوناش من دعمكم في القناة هذايا، خل ترجع تقف على سجايا مرة اخرى. مرحبا بالناس الكل، السلام عليكم.